اللي في الصورة ده اسمه مصطفى، شارك وعاش في أغرب جريمة ممكن تسمع عنها في حياتك كلها، والحقيقة إنه وقع تحت إيد ست تقدر تقول عليها أذكى ست في مصر وفي الوطن العربي ده إن ما كانش في العالم. انتقام مزيف، واحدة من أذكى الجرايم. في سنة 2021 في محافظة الجيزة، مصطفى اللي عنده 20 سنة ولسه طالب في الجامعة قاعد سهران بالليل لأنه في مرحلة الأجازة السنوية. والطبيعي زي شباب كتير، مصطفى قاعد بالليل على الإنترنت سواء كان بيلعب أو بيتابع أخبار الناس على السوشيال ميديا. ولما يفتح الفيسبوك يكتشف إن عنده طلب صداقة من بنت جميلة جدا اسمها رغدة. الصورة بتاعتها جميلة جدا، وواضح من الحاجات اللي بتنشرها إنها بنت متدينة. ولأن مصطفى عارف كويس إن معظم الحسابات اللي شبه دي بتكون حسابات مزيفة، فقرر إنه قبل ما يتواصل معاها أو يقبل طلب الصداقة إنه يتأكد منها الأول. فدخل على الحسابات بتاعتها وفتح الصور، فلقاها منزلة كمية صور كتيرة في أماكن كتيرة وفي أوقات مختلفة، ده غير الحاجات اللي بتنشرها بشكل يومي، واللي بتأكد لمصطفى إن الحسابات دي بقالها فترة طويلة موجودة. واللي يلفت انتباهه أكتر كمية الأدعية والصور الدينية اللي موجودة على الصفحة، وتحديدا وقت صلاة الفجر. ويكتشف من بيانات الحساب إن رغدة دي من اسكندرية، وإن عندها صحاب كتير من اسكندرية ومن محافظات تانية. فقرر إنه يقبل الصداقة دي ويشوف رغدة دي عايزة منه إيه. وفي الحقيقة هي بنت جميلة جدا، وشباب كتير تتمنى تتعرف عليها. مصطفى بعد ما يقبل الصداقة على طول يبعت لها رسالة عبارة عن مجرد سلام على رسائل الفيسبوك، والبنت دي ترد عليه بمنتهى الأدب والاحترام. وعرف إن عندها 17 سنة ومقيمة في اسكندرية، وحلم حياتها إنها تنزل القاهرة علشان تلاقي فرصة شغل، لأن الفرص هتكون أكتر وأفضل، وإن أهلها شغالين في التجارة ومرتاحين ماديا جدا. وطبعا مصطفى بعد ما سمع منها كل حاجة، هو كمان قال لها عن نفسه كل حاجة. وبعد ما تمر ساعة بالظبط طلبت من مصطفى إنها هتقفل علشان تصلي الفجر وبعد كده تنام. مصطفى يقفل معاها ويعيش بعدها أغرب حالة مر بيها في حياته. حس إنه حب الكلام معاها جدا، وإنهم اتكلموا مع بعض في تفاصيل كتير، وده من أول مرة. والفضول يخلي مصطفى بعد ما يقفل يدخل على الحساب بتاعها تاني علشان يتأكد هي البنت دي حقيقية ولا بتضحك عليه، ويدور ورا كل التفاصيل اللي موجودة في الحساب، لدرجة إنه يوصل لأول حاجة هي نزلتها، لحد ما يتأكد إن الحساب ده حقيقي وإن رغدة دي إنسانة حقيقية. تاني يوم مصطفى يبعت لها علشان يطمن عليها، وهي ترد عليه عادي، ويتكلموا مع بعض هما الاتنين، يقولوا لبعض إنهم ارتاحوا جدا ومش مصدقين اللي حصل. على مدار أسبوع التواصل بينهم بيكون بشكل يومي، اتكلموا مع بعض في كل حاجة، ومصطفى يفتح لها قلبه على الآخر، لحد ما تطلب منه رغدة إنه يكلمها فيديو كول علشان تطمن هو مصطفى ده إنسان حقيقي ولا بيضحك عليها. ومصطفى طبعا يوافق على طول ويطلب منها نفس الطلب، بس هي تقوله يا ريت يأجل الموضوع ده شوية، وإنها مش هتعرف تفتح الكاميرا عندها دلوقتي إلا لما تطمن من مصطفى الأول كويس جدا. وبعد ما يخلصوا المكالمة دي مصطفى يعترف لرغدة إنه بيحبها، ورغدة كمان تقوله إنها حاسة بنفس الموضوع، وإن هما الاتنين مش مستوعبين اللي حصل. وهي قالت له إنه خايفة جدا تكون بتعمل حاجة غلط، ومصطفى يقول لها إن نفس الإحساس ده عنده بالظبط، وإنه ما عندهوش أي إحساس بالندم إنه فتح معاها الكلام. بيمر شهر كامل من بداية العلاقة، وكل يوم تقريبا بيتواصلوا مع بعض يطمنوا على بعض ويحكوا شوية مع بعض. ومصطفى طلب منها إنه هيجي اسكندرية علشان نفسه يشوفها، وطبعا رغدة توافق وتقوله إنهم لازم يرتبوا لليوم ده. وفجأة مصطفى يلاقي رغدة اختفت تماما، ملهاش أي وجود ولا أثر. حتى الحاجات اللي كانت بتنزلها على الفيسبوك من أدعية دي كمان ما بقتش بتنزلها. رغدة ملهاش أي وجود، وحاول إنه يتواصل معاها أكتر من مرة لكن مفيش أي فايدة. وفضل يحاول بشكل يومي لحد ما يمر 17 يوم كاملين، رغدة مش موجودة خالص. وفي اليوم ال18 بيلاقي ان رغدة بتبعتله رسالة على الفيسبوك بتعتذر جدا عن الاختفاء اللي حصل، واللي ملهاش اي ذنب فيه، وانها مش عارفة تحكيله ازاي اللي حصل، ومش عارفة تبدأ الكلام منين. ولما مصطفى يطلب منها اكتر من مرة وبإصرار انها تقوله ايه اللي حصل، رغدة تضطر انها تحكيله.
وقالت له وهي قاعدة في البيت لوحدها وأهلها كلهم برا في الشغل، واحد صاحب والدها يجيلها علشان يطمن عليه، فلما يعرف إنها قاعدة لوحدها بيعتدي عليها، ومصطفى قاعد بيسمع وهو منهار. بس رغدة بتكمل اللي حصل وبتقول إن والدها بعد ما عرف عمل مشكلة كبيرة، ويقرروا إنهم لازم يحلوا الموضوع ده علشان الفضيحة، وعلشان كده رغدة اتجوزت صاحب أبوها، وده طبعا بعد ضغط كبير من أهلها، وإنها مش عارفة تعمل إيه ولا تتصرف إزاي، وإن حياتها كلها ضاعت، وحتى الحلم الصغير اللي هي اتعلقت بيه اللي هو مصطفى هو كمان ضاع. وتقوله إنها مش مصدقة إن أول مرة تلاقي في حياتها حد يفهمها وترتاح ليه ويرتاح ليها ويحصل معاه كده، وإن اللي حصل من اعتداء عليها وجوازها من صاحب أبوها خلى إن العلاقة بينها وبين مصطفى خلاص كده لازم تنتهي. مصطفى يرفض الكلام اللي هي بتقوله ويقول لها إنه مش هيوافق إن أي حد ياخدها منه بعد ما حبها وتعلق بيها جدا. نركز في نقطة مهمة، إن مصطفى طول الوقت ده ما شافش رغدة أصلا على الحقيقة خالص. مصطفى حبها جدا واتجرح من اللي هو سمعه، وقال إنه لازم ينتقم من اللي عمل كده في رغدة، وقرر إنه يقتله. ورغدة تفرح جدا من حب مصطفى ليها، فتقوله إن هي هترتب له كل حاجة، وإنه ما يشيلش هم أي حاجة بس المهم يخلصها منه. وتقوله إن بعد جوازها على طول سابت اسكندرية وسافرت على البحيرة وقاعدة في بيت جوزها، وادته العنوان واتفقت معاه إنه يجي على البيت ويخلص كل حاجة، وإن بنت خالتها هتقابله علشان تديله المفتاح والسكينة، لأن رغدة خايفة عليه إن هو يجي من الجيزة لحد البحيرة وهو معاه سكينة، فممكن حد يوقفه في الشارع ويسأله هو ماسك السكينة دي ليه. البنت خايفة عليه جدا ومصطفى يوافق ويحدد اليوم وفعلا يسافر على البحيرة، ويوصل على العنوان الساعة 3 الفجر، ويقعد على قهوة جنب البيت مستني مكالمة تجيله على الفيسبوك من رغدة. ورغدة فعلا تتصل بيه الساعة 3:15 وتقوله على كل حاجة، إن كل حاجة جاهزة وإن بنت خالتها هتقابله عند مدخل البيت، ويقابل بنت خالتها وياخد منها المفتاح والسكينة ويطلع على الشقة ويدخل على أوضة النوم علشان يقتل صاحب أبوها، ويدخل عليه وهو نايم ويضربه أكتر من مرة بالسكينة، والراجل يصحى مخضوض ويحاول يدافع عن نفسه، لكن مصطفى ما يسيبهوش لحد ما يتأكد إنه خلاص خد حقه وحق رغدة منه. وبعد ما يخلص يسيب السكينة وينزل من البيت ويسافر على الجيزة ويرجع بيته تاني. وتاني يوم يحاول يكلم رغدة على الفيسبوك بس يلاقي الحساب بتاعها مقفول، ويستنى يوم والتاني ونفس الموضوع بالظبط، رغدة اختفت وملهاش أي أثر. وبعد ما يمر 10 أيام يلاقي مصطفى رجال الأمن جايين له على البيت علشان يقبضوا عليه، ولأن مصطفى صغير في السن وما عندهوش أي سوابق إجرامية وأهله ناس كويسين جدا، فيعترف لرجال الأمن على طول إنه عمل كده دفاعا عن الشرف وعلشان يجيب حق رغدة. وهنا يعرف رجال الأمن إنه متهم بالقتل، لكن مصطفى مش فاهم أي حاجة. طيب إيه اللي حصل؟ اللي حصل إنكم هتسمعوا أذكى جريمة قتل ممكن تسمعوا عنها، فكل الحكاية اللي فاتت دي اركنها على جنب واسمع من أول وجديد. شيماء عندها 32 سنة، متجوزة بقالها 10 سنين من محمد اللي عنده 35 سنة، وهما الاتنين من أول ما اتجوزوا وهما قاعدين في البحيرة. محمد جوزها عنده شركة متخصصة في بيع الإطارات وبطاريات العربيات، والراجل مرتاح ماديا جدا وهما الاتنين عايشين كويس جدا. شيماء بسبب انشغال جوزها بالتجارة والبعد عنها لفترة طويلة فتعرفت على واحد اسمه محمود عنده 28 سنة، والعلاقة دي استمرت بينهم لحد ما بقت علاقة غير شرعية، ومحمود يعوض شيماء عن كل الحاجات اللي ناقصاها من جوزها محمد. وبدأت العلاقة بينهم تكبر أكتر لحد ما الاتنين يقرروا إنهم مش هيقدروا يستغنوا عن بعض. شيماء ومحمود يقرروا إنهم لازم يقتلوا جوزها محمد، بس لازم يلاقوا خطة جديدة خالص من نوعها، وإن محدش فيهم هما الاتنين يتم اتهامه بأي حاجة. وشيماء من كتر حبها في محمود طلبت منه إنه ما يظهرش في الصورة خالص، وإن هي هتظبط وتخطط كل حاجة وتقتل محمد جوزها من غير حتى ما تبقى طرف في الموضوع. ولما محمود حاول يفهم هي شيماء هتعمل ايه، عرف انه قاعد مع شيطان حقيقي. شيماء اللي عندها 32 سنة عملت حساب مزيف على الفيسبوك لوحدها اسمها رغدة، جمعت صور كتير لواحدة من الموديل في واحدة من الدول العربية، وحطت الصورة دي جوه الحساب علشان أي حد يدخل يطمن ويتأكد إنه حساب حقيقي.
ده غير إنها ضافت للحساب معلومات كتير تأكد إنه حساب حقيقي، وإن رغدة دي عندها 17 سنة ومقيمة في اسكندرية، وفي نفس التوقيت قعدت بالحساب ده لفترة طويلة تنشر فيه كمية حاجات كتير بتدل إن البنت دي متدينة، وقعدت تبعت طلبات صداقة لشباب كتير ما بين سن 18 سنة و20 سنة، وهي عارفة كويس هتسيطر على عقل الشباب دي ازاي، لحد ما النصيب وقعها في الشاب اللي عنده 20 سنة واللي اسمه مصطفى، وسمعنا السيناريو اللي حصل معاه كله. واعتمدت شيماء إنها ممكن تسيطر على مشاعر شاب عنده 20 سنة، وإنها تقدر تلعب بمشاعره وتخليه يعمل أي حاجة من غير حتى ما يشوفها. ولما كانت بتتفق مع مصطفى إنه هيقابل بنت خالتها علشان ياخد منها المفتاح والسكينة، كانت هي شيماء، لأنها عارفة كويس إنه ولا شافها ولا يعرف عنها حاجة، ولا يعرف حتى إن اللي نايم جوه ده جوزها اللي متجوزاه بقالها 10 سنين. وكانت مطمنة لوجود مصطفى على اعتبار إنه شاب من محافظة بعيدة وما يعرفش عنها أي حاجة، ولو حصلوا بالصدفة إن الأمن قبض عليه هو ما يعرفش أي حاجة عن شيماء. المهم لازم نعرف إيه اللي عملته شيماء بعد ما مصطفى نزل. ساعتها كان محمود اللي شيماء قتلت جوزها علشانه موجود في الشقة، وبعد ما مصطفى نزل خرج من الأوضة وضرب شيماء على راسها، وبعدها ربط إيديها ورجليها، والكلام ده كله خلص الساعة 4:30 الفجر. ومحمود لما ينزل ما يخرجش من باب العمارة، ويخرج من السطوح لعمارة تانية، وينزل من عمارة بعيدة خالص، وبعدها شيماء تقعد تصوت بصوت عالي لحد ما الناس كلها تتجمع ويكسروا باب الشقة ويدخلوا ويلاقوا شيماء متكتفة وبتنزف دم من دماغها، ويلاقوا محمد جوزها غرقان في دم ومرمي جنبها على الأرض. ولما الجيران تيجي شيماء تقول لهم إن في 2 دخلوا عليهم وقعدوا يضربوا فيهم هما الاتنين وقتلوا جوزها وضربوها. الجيران تكلم رجال الأمن بسرعة علشان خلال وقت قليل يوصلوا ويبدأوا يسمعوا من شيماء إيه اللي حصل، ويكون معاهم فريق من البحث الجنائي ويبدأوا يفحصوا مسرح الجريمة لحد ما يكتشفوا وجود بصمات غريبة جوه البيت. وتبدأ شيماء تحكي لرجال الأمن اللي حصل، إن في 2 ملثمين دخلوا عليهم وقتلوا جوزها وضربوها، بس شيماء قالت لرجال الأمن إن جوزها تاجر وكان شغال مع بعض الناس في تجارة الآثار اللي حصل بينهم خلاف، وإن واضح الخلاف ده الناس دي عملت فيه كده، والكلام مقنع جدا. تجارة الآثار تجارة ممنوعة وممكن يحصل خلاف بينه وبين أي حد وفعلا يعمل فيه كده. ولما رجال الأمن خلصوا القعدة معاها شكوا فيها بسبب إنها كانت محضرة كل حاجة. مفيش واحدة مرت بالظروف اللي زي دي وبالوضع اللي شافته ده تقدر إنها تركز وتحكي كل التفاصيل دي لرجال الأمن، حتى لو عايزة تجيبي حق جوزك مش هتكون بالطريقة المترتبة قوي كده، لدرجة إنها حطت احتمال تاني لرجال الأمن حصل خلاف بين جوزها وبين واحد تاني على قطعة أرض، وإن الخلاف ده كان بسبب الفلوس اللي هياخدها سمسرة من البيعة. لما اختلف معاه وجوزها أكل حقه فقرر إنه ينتقم منه ويقتله. لكن دايما رجال الأمن ورجال البحث الجنائي بيكون ليهم رأي تاني خالص. أول حاجة عملوها هو تفريغ كاميرات المراقبة اللي في المنطقة يعني، بس كاميرات المراقبة بتقول إن اللي دخل البيت هو شخص واحد بس. رجال الأمن تحس إن شيماء بتحاول توجههم لأي حاجة تانية، وإنها بتحاول تبعد أنظارهم عن الحقيقة اللي حصلت. وهنا يقرر رجال الأمن إنهم يعملوا بحث جنائي كامل عن شيماء علشان يلاقوا فعلا إن معلهاش أي حاجة. الست ذكية جدا ومش سايبة وراها أي أثر، فيكتشفوا وجود شاب صغير قاعد على القهوة جنب البيت الساعة 3 الفجر، ويعرفوا من الناس والجيران إن الشاب ده مفيش أي حد يعرفه، تحديدا إنهم يلاقوا نفس الشاب ده يدخل نفس العمارة وينزل منها الساعة 4 الفجر، ودخل لوحده وخرج لوحده. وشيماء قالت إن اللي اتهجم عليها في البيت شخصين، بس كاميرات المراقبة بتقول إن اللي دخل البيت شخص واحد بس. رجال الأمن تحس إن شيماء بتحاول توجههم لأي حاجة تانية، وإنها بتحاول تبعد أنظارهم عن الحقيقة اللي حصلت. وهنا يقرر رجال الأمن إنهم يعملوا بحث جنائي كامل عن شيماء علشان يلاقوا إن فعلا معلهاش أي حاجة. الست ذكية جدا ومش سايبة وراها أي أثر. بس يلاحظ واحد من رجال البحث الجنائي إن شيماء عندها حساب مزيف على الفيسبوك باسم رغدة، فيتم فحص حساب رغدة كويس جدا ويكتشفوا من ضمن الرسائل إن في مناقشة حاصلة بينها وبين واحد اسمه مصطفى،
ومصطفى ده هو الشاب اللي ظهر في كاميرات المراقبة، ويتم تحديد مكانه في محافظة الجيزة ويتم القبض عليه. مصطفى لما رجال الأمن بيسمعوه في التحقيقات كانوا عارفين ومتأكدين إنه بيقول الحقيقة، بس كمان كانوا عارفين ومتأكدين إنه مش عارف أي حاجة، لدرجة إنه لما دخلوا عليه شيماء في التحقيقات علشان يتعرف عليها ويقول دي مين، قال إن دي بنت خالة رغدة اللي قابلته واللي اديته المفتاح واديته السكينة، واتصدم ساعتها لما عرف إن شيماء دي هي رغدة اللي كانت بتكلمه. وفي نفس اللحظة شيماء لما شافت مصطفى اعترفت لرجال الأمن بكل حاجة. مصطفى يعرف في القعدة دي إن ولا دي رغدة ولا تم الاعتداء عليها، وإن اللي قتله ده جوزها اللي متجوزاه من 10 سنين، وعرف إن طول الوقت اللي فات ده كان عبارة عن شخص مغفل، إنها تعرف تقنع واحد ما شافتهوش ولا شافها، وكل الكلام بينهم عن طريق الفيسبوك إنه يجي وينفذ جريمة قتل. دي حاجة مش طبيعية خالص. يتم تقديمهم للمحاكمة ويتم إصدار حكم الإعدام على شيماء، لكن الحقيقة معرفناش نوصل للحكم اللي حصل على مصطفى. وبكده يبقى كمان قصة من القصص بتاعتنا خلصت. كده خلصت قصة شيماء. ما تنسوش الشير واللايك، ولو حد عارف ايه هو الحكم بتاع مصطفى ياريت تكتبوه لنا تحت في التعليقات، وما تنسوش تتابعوا القناة علشان لسه في حكايات كتير قوي هنقولكوا عليها. بس كده واشوفكوا في الفيديو الجاي.